بقاو علاقة، سول عليا نسول عليك. الولد والله الا كيجي وكيعيط وداير الوراق عندي وكل شيء، mais هذيك اللفعه يا خويا ما نقولكش. انا بعدا كنقول لك تصور واش وقع لي، بكيت، والله الا بكيت. علاش؟ كل عرض العرس، عرض العديان ديالي، عرض شي ناس من باريس، والله الا العديان ديالي اللي دابست معاهم في حتى هي عرضهم زعما هما. درت فيك في هاد زعما. العرس ديال ولدها، في هاد العرس ديال بنتها. اقسم لك بالله الا بكيت. لا حول ولا قوة الا تنزلوا على بالله. الصباح التليفونات اودي واش. قال لك دير خير ما يطرا باس. استاذ مراد، استاذ مراد، ما عندك علاش تبكي، انت درتي غير الخير وربي راه ربي غيرجع لك خيرك وخيرك غيخرج. خلي كملنا وفاء. غيخرج وفاء. فيها. انا وفرت 38 عام وانا في هذه البلاد، راح تشوفي تصور تشوفيهم في ال privé وتشوفي كي خلاوني الدار، غادي تبكي الدم. مسكين راه ماشي الخاطر، والله يحسن لهم. بديت à zéro. صورة لاله وفاء، بديت à zéro، قريب نمشي. ماشي سهله. جاب الله رحمة في هذه البلاد متسوسين، كيعطيوك la ريصه يعطيوك. بصح كون مسكين بقى في المغرب، كون بقى في المغرب راه. صورة يوسف اخويا، راه 5 سنين ما خلصهاش كريدي، 5 سنين ديال الدار، ساكنة في الدار les HLM. مشات بنتها هاد اللفعه، ما عرف كي دارت، حيدت سميت ما خلاو مدامي من في مراد، كلشي تكب على ظهري وما قديش نقول لهم لا جات. عطيت داري وسكت، على الورق عندي حجاج. مشيت لل commissariat، قالوا لك لا ما عندكش حق تشكي بهم ولاد مرتك. عندي عاوتاني PV تشوفوهم. قلت انا جات شي حشمه تخوي الدار، واش قالت لي؟ ايوا عشان نخليها الدار بالي كنت نعس في الفراش، تجي واحدة اخرى تنعس مورايا فيهم. ولكن سمحي لي، انا كنتزوج واحد المراة من اثيوبيا، غادي نديك السوته، دير الحاجة اللي جبتي انت، ما ديرش رزقي. بصح. مرا ملي كتزوج اخويا في مراة، دي باليزتها، دير رزقها اللي شراتو، ما ديريش رزقي. بصح. ولكن اخويا اسمح لي، عافاك، مع كل احترامي، كيفاش زعما هاد البنت غادي تعاملك بهاد المعامله؟ لان خص الواحد يسمع من الطرفين بجوج. الا كنت انت والخير ديالك انت كربيتيها كيف ما كتقول، راه بحال الوالد ديالها، راه اي اب ما كينتظرش من البنت باش تعطيه. لا، البنت، هذيك البنت اولا اللي درتو عليها ما درتو واحد بشهادة الجميع وكل شيء كيعرف. نقولها لك انا شريفه، وسيري سولي في كازا وفي الخميسات في فين بغيتي، وسولي با يعني اكثر من هادشي، سولي با اللي كنت نجيبها نديها بالخميسات لكازا ونجيبها على السلام. قال لي اخويا انا ما نديرش معايا هادشي. سولي با هذيك. يعني هو دابا شوف، هو دابا هو صراحة اشكر امها، شكر الطليق ديال نجاة الاول، هذا اللي الاب ديالها شكره. يعني هو المشكل عنده مع يعني غير هي مع سامية، يعني هو ما ضربش. c'est normal اخويا يوسف، عمر الاولاد ما كيبغيو راجل الاب ولا لا، خبري. واحد يسمع من الطرفين. اختي. بلاتي يا سهيلة. شريفه، شوف اختي، انت ب10 ماشي طرفين، جيب 10 الناس وسمعي لهم. انا الهضرة اللي كنقولها لك راك صلي على مولاك. انا زدت عليها شي حاجة ما تسمحليش يوم القيامة. راه ماشي صغيرة اختي، راه داخل 52 عام. تبارك الله. هذه باش تعرفيها، السيدة بغات الحرية ديالها. يعني انت كنتي مثلا ما كنتيش تعطيهم الحريه، كنتي مثلا بحال حاكم. ما كتجي للبلاد كتقول لي راه عيطت لي سامية بغات تجي، كنقول لها هايل، مشيت ندبر على خدمة، تلقاها السيمانة قطعت لها جبتها راه جات. انا كنت ضد هذا الشيء هذا. لا حول ولا قوة الا بالله. يعني هو كان كيبغي المصلحة ديالها، يعني ما كانش يعني كانت كتهز النفس على يقول لك علاه شوف. على بنت. بحال بنتو. اخوان، تكبسوا ال partage الله يحفظكم، كبسوا شوية. شوف، des fois الحاجة اللي كتكون فيها الكذوب، ولا كان واحد السيد قوي راه مشى يمكن يعني قال لك الام كتسال على بنتها، متفق معاه.